المهم اختي، انا راه عندي واحد l'histoire خطيره. نسمعوها، مرحبا، تفضلي. انا لالا تزوجت على 17 عام. كنت في دارنا، دارنا لاباس عليهم، مرتاحين وكل شيء، ولكن مزيان، واضحه، تو الجلابه. المهم اختي، انا راه عندي واحد l'histoire خطيره. نسمعوها، مرحبا، تفضلي. انا لالا تزوجت على 17 عام. كنت في دارنا، دارنا لاباس عليهم، مرتاحين وكل شيء، ولكن ما المهم تزوجت في 2013. دابا انا عندي 29 عام. تزوجت في 2013، انا عندي 17 عام. كنت كنقرا في institut française كبيره، كان بابا كيخلص عليا زبالة الفلوس، ومع ذلك علاش تزوجت؟ على لا حنا كنا عايشين في maison de famille. المهم راني كنطرح حتى ما عرفتش معايا. المهم حنا كنا عايشين في une maison de famille، فهمتي؟ الدار كبيرة بزاف، فيها شي 3 étages، عمي الفوق، حنا الوسط، المهم الله يرحمها كانت لتحت. كنت انا la seule fille اللي عندهم في ديك الدار، بابا هو الكبير. عرفتي راه واحد الحظيه وواحد التبيع وواحد داكشي بزاف، كان بزاف فوق ما كتصوري، داكشي بزاف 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 بزاف. المهم انا كنت انا هي la حيت عارفين، حيت عارفين la société كيفاش دايره، ملي كتكون عندهم البنت وعارفين الدنيا كيفاش دايرة دير معاك البال، حيت خالك ولا عمك هو الاول يقدر يشدك في شي قنت. لا، حيت وانا كنت la seule fille عند ماما وبابا، ومن بعد شي 12 عام ديال الزواج، فهمت؟ يعني كنت انا عرفتي بزاف بزاف الحظيه بزاف. واحد صاحبي قال لك دار الورثه. لا لا، ماشي دار الورثه. عقلت على داك السيت كوم اللي كانوا كيديروا هادي واحد 20 عام، دار الورثه. كملي. ايوا، كانت الحظيه بزاف، عرفتي راه لواحد الدرجة بزاف. ديك الساعة عمامي مازال ما مزوجينش، كلهم ساكنين مع جداتي لتحت. المهم فين غاده فين جايه، فين غاده فين جايه. mais c'est normal، c'est normal. ما عرفتش علاش ضراتك هاد النقطه. دابا انت قبلتي تزوجي باش تهربي من هاد فين غاده فين جايه. انا غنعاود لك علاش تزوجت. هنا ما تحددش هنايا. واحد عمي وصلت بيه لدرجة ديال العنف. عمك باغي يسلخك؟ ممكن يشدني يضربني، يسلخني. واحد النهار. علاش؟ وانا نقول لك علاش. واحد النهار هو المهم انا ما عرفتش كي غندير لك. المهم نقز المدينه، حنا في ديك المدينه، هو كيخدم وانا خارجه مع واحد la clique ديال les بنات ودراري، كنتغداو في ال pause ديال الغدا. نوض انت شوفني مع دوك البنات ديال الدراري وجي وقف عليا، بدا تعايرني. وهو اصلا عنده مشكل مع بابا، داك المشكل اللي مع بابا تيبردو فيا انا، حيت ما قادرش يدوز لبابا، فهمتي؟ المهم كيبردو فيا انا. شدني قدام دوك les amis، كيقراو معايا غير ناس زعما هذا، شدني ضربني صرفقني ونتفني قدام الناس في الزنقه. بقيت كنبكي كنبكي. المهم جيت لدارنا، عاودت لماما. كانت عندي 16 عام ديك الساعه. عاودت لماما، قالت لي، كانت عندي 16 عام ديك الساعه، 16 عام. عاودت لماما، قالت لي باش شنو غتجاوبني؟ قالت لي صافي عافاك ما تقوليهاش لباباك، واش بغيتي يطلقني؟ واش بغيتي نوض شي صداع كبير؟ واش بغيتي يدابز مع عمك ومشي ونوض شي صداع كبير؟ المهم بقات كدير ليا بحال هكا وانا تنبكي، تنقول لها ماما راه خصك تهضري، راه خصك تدافعي عليا، راه ضربني، راه اش دار ليا، راه اش دار ليا. طفرات مجوجه بالراجل، ما داير لا تدار، بقى لها تدافع عليك انت، دافعت حتى على راسها قبل على التزويجه مع العمام. ومع لا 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 لا، attends attends attends، الدار ديال بابا، فهمتي؟ بابا باك ما داير لا حتى دارها بوحدها، باك دار لامك دارها بوحدها. عندك الصح، عندك الصح. امك دايرة un choix de merde. سيري سيري، كملي. جالسة كنرغبها، ماما ديري شي حل. كنقول لها ماما راه عندك un bon salaire، راه كيخدمها مزيان، راه كلشي، ديري شي حل. اشنو غادي يطرا كاع الا طلقك؟ ديري شي حل، انا راه كيعنفني، راه هادشي راه بزاف عليا نتحملو. تتقول لي انا ما عندي ما ندير لك. موراها عاود شنو؟ واحد النهار غادي يدير ليا، واحد النهار غادي تصوري غادي يشوفني في الزنقة بواحد la jupe قصيره، غندخل للدار غيتبعني حتى للدار. وانت عارفه عندكم المشاكل، علاش خارجه ب jupe قصيرة؟ ما كتمريش؟ حيتاش بابا ما شد انت العصا ديال الكراطه وضربني بها ليديا حتى تنفخات يدي، تفدعات. ولكن سؤال، انت عارفه عندك عمك psychopathe حاضي معاك، va savoir اش تحت راسو وعلاش كيخرج فيك داك السم. حنا ما شغلناش، علاش انت لابسه صايه وخارجه بها؟ شرحي لي، وانت عارفه تقدري تاكلي. كتشوفي البنات ديال جيلك داك الوقت كلشي تيلبس بحال هكا، كتقراي مع بنات كيلبسوا، فهمتي؟ يعني كنت تشوفي داك l'entourage ديالك كله بحال هكا، كتقولي علاش انا لا؟ واش ولا حيت عندك عمك غير ضاربوك داكشي علاش لا. من جيلك دابا، فهمت؟ ديك الساعة عقل الصغر باش نصبر ونسكت وتنوصل داكشي اللي بغيت، داكشي ما كانش ديك الساعة عقل الصغر. المهم ضربني، تصوري انها كتشوف فيا قدامها ضربني، ما حركاتش ساكن، ما حركاتش مايا ساكن. يلا نعاود لك، بلاتي نعاود لك. اجي ياك حنا عائلة غنية وبخيرنا وداكشي، ياك حنا في دارنا، ياك فيلا عندنا الصباغه في الدار، جاو كيصبغوا واحد الجهة في الدار، ياك واختي كانت لابسه شورت، كان الصيف، حنا كنلبسوا شورت في الدار لابسه شورت. حنا ما كانش عندنا الحق نلبسوا شورت في الزنقه، كتلبسي هي في الدار، يا الا كنتي غادا للبحر ولا la piscine، d'accord؟ الصيف اختي لابسه شورت، جا خالي خو ماما، يعني ولد خالت مول الباش، جا خالي جا عندنا يتغدى مع بين 12 و 2، مرة مرة كان كيجي يتغدى عندنا، شافها لابسه شورت، كاينين الصباغه في واحد الجهه، حيد الصمطه د العسكر وشحطها، وماما كتشوف وما قالت والو. يعني هادشي ما بقاش حق، هادشي هو المجتمع الخرا اللي عندنا حنا في المغرب. وانا عاقلة على هادشي، كلات جوج شحطات بالصمطه ديال العسكر، ديك الخضرة اللي فيها الحديد الوسط صغيور كروبونات، كلات شحطه حيت لابسه الشورت وكاينين الصباغه، وماما ما والو. وثاني واحد المرة، دابا كنشارك معكم هادو الصدمات ديال الطفوله، انا يلاه غادا خارجه لل collège، عندي شي 13 ولا 14 عام، ماما بايته مخاصمة مع بابا، بابا معيط لهاد خالد اللي كان كيتعدى، معيط ليه قال لي اختك، وكيبقى ديما يتشكى عليه، ومع كان كيدور معاه وكيتهلا فيه، جا ما بين 12 و 2 يتغدى، و même temps يدور في ما يجبد الماما ودنيها. انا طلقه ودني نسمعو، ما عرفتش قال لها شي جملة ما فاهمه يتسمع، وانا ماما جالسة في بلاصتها فوق في واحد جا في واحد السداري، جالسة كتهضر هي وياه، هو واقف وماما جالسة في حركة قدام الصينيه، وقال لها شي حاجة اللي انا بنت 14 عام ما تحملتهاش. انت جاي لدارنا، دار mon père، دار بابا، وكتدور في اختك اللي grâce à elle شحال من حاجة دبرتي عليها، وانا شفتك قلت لي ما عندكش الحق تهضر، انا هكا قلت لي ما عندكش الحق تهضر مع ماما بحال هكا بتخرج العينين. هو بدا كيشوف فيا، جاتو الضحكة وهي تقول لي ماما اجي، دارت لي بحال هكا كيدير دوك صمد، دارت لي اجي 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 نقول لك اجي، مشيت درت لها، يسحب لي باغا تقول لي شي حاجة، وهي دير لي زرد اللون الوجه قدامه، مشيت بحنكي ودني كتزنزن عليا القسم. قال لك علاش خرجتي كسوله؟ oui. غنطلق لكم الكومونتيرات في انستغرام، بلاتي بلاتي خلينا نديرو حل وناقش. جيتي نهضروا على هذا الموضوع دابا، تفكرت في راسكم هذا الحنك حمار، كنحس بالسخونيه في هذا الحنك. نطلق لكم الكومونتيرات، تفضلوا، شكون عاش هذا الشيء؟ سكتي، خليني نسمع اش كيقولوا، خلي جلسي حنا مجمعين. دارت لي لان الامر لا يعنيك، لا الامر يعنيني، اسمح لي. انا بالنسبة لي واخا هي خوها، ولكن انا premièrement عارفه بان mon père بعدا ما كتدخلش ليا في راسي. عندنا في المغرب الراجل كيتخاصم مع مرته كيعيط لفاميلته يتشكى لهم، انا شفت هذا الشيء عمرها ما دخلت ليا راسي. J'ai passé mon enfance à entendre ني بابا ما كيقدش على ماما في النقاش كيعيط للفاميله كاملة، خواتاتها وخوتها الو لاباس لاباس الحمد لله، لا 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 قبيحة قبيحة، وهما كيديروا لي خاطرو، كنسمع الحاجة، هو وكيدخل معاهم في détails، كيدخل معاهم في détails intimes وداير ليه الخاطر. حتى واحد من قبل تما قالوا ليه الله يعطيك الصبر تبقاش تصدعنا، ما عجباتكش تطلقها ولا دبروا راسكم، حنا مالنا، كلهم كيجيو منه. شي فلوس شي ticket اش كيدير؟ اي لا لا هي واعرة، لا هي واعرة، واش غدير؟ بدا يبكي عليهم، بدا يطيح في الدموع، وانا شاهده انه هو اللي جبد. بعض المرات انا امي ما ساهلاش، ولكن souvent كيجبدها وما كيبغيش يسكت. Mais sont pas cousins mes parents، ويلي لا علاقة. يا donc حبيبه الصدمات ديالك انا حاسه بك، هادشي علاش بغيت نطلع بهذا الفاصل الاشهاري. العائلة المغربية اكبر عرفتي. وهي كتشوف فيه، كان عرفتي ملي طلع الفوق كنقول لها ماما واش دار ليا، كنبكي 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 وكنغوت، عرفتي جاني واحد ال crise ديال البكا، تنقول لها يلا يلا نخرجوا يلا نمشيو لديك، عرفتي باغا وصلت اني كنقول لها يلا نمشيو نديكلاريو البوليس، عرفتي حيت يدي تنفخات وزراقت وما بقيتش قاده نحركها. شكون اللي غادي يطلع؟ غتطلع جداتي. بدات تعنق فيا وتبوس وتقول لها شوفي عنك، تقولي هادشي لباها، بغيتي تفرقي الخوت وتطلق وديري وتفعلي، طيح الروح، وطيح الروح، وبغيتي الروح طيح عندنا هنا في الدار، وانت عارفه باها كي داير، هو اللي عنده غير هادي، والله تيدير له غطيح الروح وغنمشيو في حباسات ونوليو. حيت بقات كتهضر وانا كنشوف وتنبكي، تنقول لها لا انا غنقولها لبابا وتبكي. في الاخر الصهد الله يخليك، ولبساتني تريكو ديال الكمام باش يدي ما تبانش قدام بابا، وعرفتي وجالسه في الدار وشاده يدي عندي باش ما يشوفهاش، باش بابا ما يشوفش يدي تنفخات وزرعقت. عرفتي دابا تنحمل لك ناري، باش بابا ما يشوفش يديا بحال هكاك منفوخه وزرعقت. المهم دازت ايام بحال هكا في هادشي هذا، وحنا في هاد الصراعات ديما عندنا هاد الصراعات، ديما عندنا هاد المشاكل. المهم واحد النهار كندور هكايا في الفيسبوك وداكشي، حتى جاني واحد ال message من واحد السيد. هنا غنصدمك مايا، وهنا غير سدي les commentaires. الدريه قارية اللايفات مزيان، انا سديتهم اختي. هنا غنصدمك. لونك صعب جدا ورائع، في احد شاف هذا الجمال وقال عنه مو حلو؟ يا انسان مجنون يا حمار، تبارك الله عليك، برافو. ومنين جاب قريت ال message ما جاوبتش. منين جاب نمرتك؟ منين جاب نمرتك هذا؟ ما جابش نمرتي من الفيسبوك، من الفيسبوك. عاودي قريت ال message. لونك صعب، باقي حتى عاقلة عليه. قولي. لونك صعب جدا ورائع، في احد شاف هذا الجمال وقال عليه مو حلو؟ يا انسان مجنون يا حقود. وانت تزعطي قسما بالله. لا صبري، قريت هذا ال message ما جاوبتش، كنت بقيت ليا غير نتوما صافي، خليت داك ال message معلق وبقيت بحال هكاك. دازت شي 3 ايام، صوري السيد كل نهار كيصيفط message، وانا عاجباني غير نسمع ديك الهضرة. صوري كندخل غير كنقرا داكشي، فهمتي؟ بحال ولفت نقرا داكشي، هو تيشوفني كنشوف داكشي. Finalement صيفط ليه oui السلام عليكم، شكون معايا؟ قدم ليا راسو، قدمت ليه راسي، قال لي عافاك عطيني النمرة ديال التليفون ديالك، ممكن تكون صداقه حلوة بحال هكا الله يخليك. هضرنا ياك، بدينا كنتعارفوا. انا ديك الساعة، لا ديك الساعة دخلت، ديك الساعة 17، ديك الساعة 17 نيت 17 وشي شهرين بحال هكاك. صافي بدينا كنتعارفوا، بدينا كنهضروا، انا من هنا انا من هنا، انت من هنا، كذا كذا، وتجيبوا الهضرة وديوها. صافي انا فلان، ها شنو خدام، ها شنو عندي، ها شنو هذا. المهم واحد داز شي شهر بحال هكا، قال لي انا راه باغي نجي للمغرب وباغي نجي لداركم، بغيت نتزوج بك. عرفتي هنا كانت الصدمة، عرفتي تصدمت ديك الساعة، كان عندي انايا الباك. المهم الصدمة ديك الساعة كنقول ويلي شنو كاش من زواج، ويلي شي واش شنو غتقولي اصلا؟ ناري تقول سميتي ما سمعتهاش، والله ما سمعتها، صافي. يعني شمن زواج وشمن هذا. صافي finalement المهم بقى عليا بهضره، مشيت عند ماما قلت لها شنو كاين وشنو كاين وشنو كاين، قالت لي اويلي هادشي اللي بقى لنا. قلت لها شوفي انا غادي يجي، و soit بغيتي soit ما بغيتيش انا غنتزوج به، حيت انت ما درتيش ليا حل في الدار. وكنفهمك والله الا كنفهمك. قلت لها حيت انت ما درتيش ليا حل، انا كنا كل عصا قدامك كتهان كرامتي قدامك، دارت الحل حتى لراسها غدير لك حل. وانت اصبري، وانت كنقول لها انت salaire ديالك le double ديال بابا وبنت عائلة وهادشي، وما درتيش ليا الحل، ما درتيش كنقول لها الحل، بغيتي ديري لي الحل هو هذاك، ما غديرش لي الحل غنتزوج به. قلت لها صافي دبر راسك، صحاب لها غير كنهضر، فهمتي؟ راه داك السيد ما غيجيش، وداك الشيء غير هضره خاوية، وداك الشيء هضره ديال الدراري، فهمتي؟ دازت شي سيمانه السيد جا للمغرب بصح، شد l'hôtel سيمانه بالضبط، جا للمغرب بصح شد l'hôtel. الله يخليك كانت عندي انا 17 عام، هو كانت عنده 36 عام. شد l'hôtel، شد هذا وداك الشيء. صافي ديك الساعة هضرت مع بابا، قلت لها شنو كاين وشنو كاين، وراه ظريف وراه هذا وراه هذا، وانا راه غادي نتزوج به، soit بغيتي soit ما بغيتيش، اللي غدير ليا الحل يا غنتزوج. شداتك وهذاك عمك ضربي ليه شي دقه ولا بونيه فيك بونيه فيه، ما درتيهاش. ويلي كنا انا وياه تنوصلوا ما عرفت شنو، ولكن كان كيضربني راه ما فهمتي. ديك الساعة ملي كتقول لك جدتك روحها طيح تنسكت، صافي تتسكتك، تقول لكم امك بدات تبكي. المهم كان كنوقعوا شي درايم من عليا وهذاك الشيء بزاف. صافي قال لي بابا نتلاقى معاه بدا تشوفوه يكون خير. خرج معاه بابا l'hôtel، مشى عنده l'hôtel، تعشاو ديك الليلة في l'hôtel، تعارفوا داك الشيء وهذا. صافي قال له تعارفوا داك الشيء، قال له اجي بدا للدار وان شاء الله ويكون خير. رجع لنا لدارنا، تعرف على المهم درنا هكا نهار صغير وداك الشيء. وجاب لك درنا المهم هو ماديا مزيان. OK انا نعاود لك علاش ماديا مزيان، باقي غنجيب لك مفاجآت اخرى، حنا معاك. جاب لي، المهم جاب لي الذهب، جاب واحد الساعة زوينة ديال Cartier. المهم جاب لي بزاف د الحوايج زوينين، يعني السيد داخل سخون، فهمتي، داخل باغي يبين اش عنده. صافي، المهم درنا الخطوبة وداك الشيء، درنا الخطوبة ديالنا في الدار، درنا خطوبه كبيره، الله درتي يخليك. موتي يا المسيميمه. لا، ديك الساعة ما كانتش موتيه المسيميمه، ديك يلا الساعة ما خرجت كانتش. مؤخرا، عندك لا. الحق. آه لا، ما كانتش ديك الساعه. درت الخطوبة في 2012 شهر 12، ما كانتش ديك الساعة موتيه المسيميمه. المهم درنا الخطوبة وداك الشيء، صافي مشى بحال ملي درنا الخطوبة دازت شي 3 ايام مش غيقول ليا دابا شوف في القوالب. دابا انا مازال ما فهمتش، صبري صبري. شي قال لي عرفتي شنو، بغيت نمشي نشوف مراكش، غنبقى نسافروا انا وياك، مشي غير نشوف مراكش وداك الشيء، وبغيت نسارق قبل ما نمشي بحالاتي. وهذا وديك الساعة قلت ليه راه ما غيخلونيش دارنا، ما يمكنش نسافر معاك وحنا مخطوبين. قال لي اه بصح. قالت لي عرفتي شنو، انا غنشوف الا بغاو يمشيو معايا mes cousines وداك الشيء كبار وهذا، انا غنشوف نمشيو معايا. المهم مشيت قلتها لبابا، قال لي والله الا مشيتي. المهم صافي ما تصدع، صافي ما مشيتش، finalement ما مشيت. صافي هو جا عندنا ديك النهار الاخر، جا عندنا للدار، تغدى معنا، بسلامه بسلامه، الله يعاون الله يعاون. مشى باش يوجد الوراق ديالو القانونية باش يتزوج بيه، بغا يتزوج بيه زعما رسمي، ماشي بداك الشيء ديال عندي، فهمتي. صافي مشى بحالو، دازت شي 4 شهور. المهم بهلي فيا، تيصيفط الفلوس، les cadeaux، ما مخلي ما داير ديك ال 4 mois باش يوجد الوراق، التصريح ديالو باش يجي يتزوج. جا لالا جا في موراها 4 mois، جا للمغرب. صافي بدا كيوجد داكشي ديال العرس. المهم قال لي واحد العرس كبير. وفاميلتهم جاب فاميلتو؟ جاب خوه واحد صافي. مو؟ خوه واحد اللي جاب. مو؟ لا. باه ما جات واحد. مو، مرا كبيره. وباه ميت، جات غير مو، وجا غير خوه واحد وباه ميت ومو مرا كبيره. المهم finalement جاو، درنا عرس كبير، دار عرس كبير صراحه. هو هو اللي خلص كلشي؟ هو اللي خلص كلشي 100%. بابا دار لي النهار اللي حنا 100%، هو دار العرس 100% ودار عرس كبير. صافي على لا دوزنا العرس وداك الشيء، جلسنا 3 mois في المغرب، كان ديك الساعة جا مع الصيف، جلسنا 3 mois في المغرب وسافرنا بحالاتنا، شدينا الرحال. ملي شدينا لالا الرحال دخلنا جا علينا خوه، واحد من خوتو المطار. المطار. مشينا للدار. لبستي العبايه؟ العباية الله يخليك والنقاب، حيت هما عائلة كيديروا النقاب، oui. ومني وصلت لديك المدينه، مني هبطت ضربتني ديك الهبوبه ديال الصهد. فران قلت محلول. اين فران، اين انا واين اتيت؟